يلا نعمل مع بعض الشيش طاووق، وتعالى اقولك تعملي انهي حته في الفرخه بالظبط شيش طاووق ويبقى طعمها حلو قوي وتبقى لذيذه كمان قوي معاكي. لو اول مره تشوفوني قناتي اكلتك مع مامة ايه، تعالى نسمي بسم الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. معايا كيلو من الفراخ، وهقولك القطعه دي طالعه من انهي حته في الفرخه بالظبط. شايفين شكلها عامل ازاي؟ القطعه دي طالعه من الجنب اللي هو بيبقى لازق في الدبوس، الجنب اللي لازق من الدبوس الراجل بتاع الفراخ بيخليها لك وبتبقى بالشكل اللي انت شايفاه ده. هبتدي بقى ان انا اقطعها، ممكن تقطعيها 2 زي ما انا قطعتها كده، وممكن تقطعيها 3، بس انا شايفاها 2 حلوة قوي. وده طبعا بيرجع لحجم الفراخ اللي انت عاملاه. انا قطعتها قطعتين كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بجد بتبقى حلوة قوي كده، بتبقى مختلفة خالص في الطعم عن الصدر ليه طعم تاني خالص. دي بتبقى طعمها حلو قوي، وبجد طلعت حلوة قوي في الشيش طاووق اكتر من الصدور. وهي تقريبا دي مخصصة كده للشيش طاووق، مش الصدور هي اللي بتتعمل شيش طاووق. طبعا اخدتهم غسلتهم كويس اهو زي ما انتم شايفين. وهبتدي بقى احضر خلطة النقع اللي هي اللي هننقع فيها الفراخ. حطيت كوباية من اللبن، ما عنديش رايب وما عنديش زبادي، استخدمت اللبن. حطيت عليه معلقتين من الخل، ودي البهارات اللي انا هضيفها عليه. البهارات بتاعتنا توم باودر وبصل باودر ملح وفلفل، شوية من البهارات السبعة وشوية من البابريكا وشوية من الجنزبيل. هعصر كمان ليمونتين يدوا طعم حلو قوي اهو. هنا كده عصرنا الليمونتين. طبعا اللبن بتاعنا كده هيبقى لبن رايب طبعا بعد ما عصرنا الليمون، وكمان ضفنا معلقتين من الخل. هضيف معلقة كبيرة من الكاتشب، وهنضيف معلقتين 3 كده من الزيت. هنقلب بقى كل ده مع بعض كويس. هتلاحظوا ان الخليط بتاعنا ابتدى يتقل معانا كأنه لبن رايب بالظبط او زبادي اهو. هبتدي بقى انا على الفراخ بتاعتي في الخلطة دي، واسيبها بقى منقوعة وقت طويل على قد ما اقدر. ممكن من قبلها بيوم تعمليها، ممكن من الصبح لحد ما تبتدي تحضري الغدا بتاعك، فانت تنقعيها وقت طويل. نغطي بقى الفراخ بتاعتنا وندخلها التلاجة ونسيبها اكبر وقت كده قبل ما نشتغل فيها تاني. هنا بقى الخضار بتاعنا، عندي البصل اللي هو الصغير خالص ده، والطماطم اللي هي دي كده هقطعها اربع قطع، والفلفل بتاعنا. المهم احنا عايزين قطع كده زي المكعبات وتكون قريبة من بعضها في الحجم اهو بالشكل ده كده. البصل مش هقطعه خالص لان هو صغير، مش محتاجة ان انا اقطعه. هكمل تقطيع الخضار كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنا بقى العيدان بتاعت الشيش طاووق انا نقعها في الميه عشان لما اجي اشتغل فيها او ادخلها الفرن او استخدمها. النهارده ان شاء الله هنعمل الشيش طاووق في الاير فراير، وهنعملها كمان في الفرن. هوريكم الطريقتين، والطريقتين سهلين جدا. عشان اللي عندها اير فراير وعايزه تشتغل فيها تحطي فيها شيش طاووق تحطي فيها عادي مفيش مشكله خالص. واللي عايزه تشتغل في فرن البوتاجاز برضه هوريكي الطريقه، سهله جدا وبجد حلوه قوي. هنا العيدان بعد ما نقعناها في الميه هبتدي بقى ان انا هحط اشكل بقى الشيش طاووق بتاعنا في العيدان كده. حطيت كده بصلايه، قطعه من الفراخ، قطعه من الفلفل، وده حسب ذوقك انتوا زي ما تحبي كده رصيه اهو بالشكل ده كده. ممكن تحطي في عود الشيش طاووق قطعتين او 3 حسب الحجم وحسب اللي انت هتديله. ممكن لو طفل تعملي قطعتين، لو واحد كبير بتعملي 3 قطع في العود بتاع الشيش طاووق بالشكل اللي انا عملت بيه ده اهو. حطينا فلفلايه بصلايه، تحطي قطعه الفراخ بترجعي تحطي فلفل تاني، شكلي كده في الالوان بتاعه الفلفل بجد بتبقى حلوه قوي اهو. هنا كده عملت دي قطعتين 2 نديها لطفل صغير تبقى على قده. هخلص الكميه كلها بقى كده بنفس الطريقه اهو. شايفين بجد حلوة قوي، وبجد طعم الوراك حلو قوي في الشيش طاووق اكتر كتير من الصدور. انا عملته قبل كده معاكم بس عملته بالصدور. الوراك بجد طعمها بيفرق كتير، والقطعة دي بالذات هي مخصصة لشيش طاووق. وده طبعا كان كلام الراجل بتاع الفراخ اللي عمل لي الفراخ، قال لي دي القطعة اللي بتتعمل شيش، مش الصدور ومش الدبوس اهو. خلصت كده هخلص بقى الكمية كلها كده بنفس الطريقة. شايفين شكلها حلو ازاي؟ تعالوا بقى نشوف التسوية بتاعتنا. اول حاجة هنسوي في الاير فراير، هنشغل الاير فراير بقى كده على الدرجة المناسبة ليه، وهنشوف هنعمل ايه اهو. طبعا هي مش هتاخد كمية كبيرة، هنساعد طبعا في الفرن. بس انا بوريكي لو انت عاملة كمية بسيطة او لو انت حابة تعمليها على مرتين عادي مفيش مشكلة خالص. رصيتهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده
اهو فوق بعض كده، واديت رشه من الزيت، وهبتدي اظبط على البرنامج بتاع الفراخ. اداني 27 دقيقه على درجه حراره 180. هنا بقى الفرن انا مشغلاه برضو على درجه حراره 200، وجبت صينيه فرشت فيها ورق الفويل كده زي ما انتم شايفين، ونزلت بباقي الخضار علشان ايه، خلاص ده اللي فضل معايا. وهبتدي بقى ارص عيدان الشيش طاووق بالشكل ده. الصينيه تبقى صغيره علشان الشيش طاووق يبقى مرتفع كده فوق على حروف الصينيه. طبعا الميه اللي طلعت او الخليط اللي احنا كنا عاملينه خليط النقع انا مرميتوش اهو معايا. هبتدي ادهن بقى الوش بتاع الشيش طاووق كده زي ما انتم شايفين، وادخله بقى الفرن على درجه حراره 200، الرف اللي في النص اهو بالشكل ده كده. تعالوا بقى نشوف في الاير فراير. بصوا بقى ابتدت ان هي تستوي اهي. كل شويه افتح بقى واديها شويه من خلطه النقع اللي احنا كنا نقعينها فيها. هنا ابتدت بقى لونها يحمر اهو. عايزه بقى اقلبها، اجيب اللي فوق تحت واللي تحت فوق، واقلب الفراخ بتاعتي، اقلبها بقى عشان اديها ايه، نفس اللون من تحت كده ومن فوق اهو. رجعت حطيتها تاني بنفس الطريقه دي. وعلى فكره ما اخدناش ال27 دقيقه ولا حاجه، لسه 10 دقايق اهو زي ما انتم شايفين. هتستوي بقى الفراخ فيها وهتاخد كلها لون حلو، وبعد كده هطلعها وهتشوفوها معايا. هنا بقى الفراخ بتاعتنا اهي في الفرن. طبعا قلبتها، وطبعا كنت برضو بحط من خلطة النقع عليها، وطلعت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. مش عايزه اقول لكم بجد حلوه قوي. تسويه الاير فراير فيها حلوه قوي بجد. هي حلوه قوي في الحاجات اللي زي كده، الشيش طاووق، الفراخ، الكفته، الفراخ المشويه، بتسوي فيها الحواوشي، بجد حلوه قوي. ان شاء الله من وقت للتاني هعمل فيها حاجه وهوريها لكم برضو، علشان اللي جابتها او عايزه تستخدمها تعرف ان هي ممكن تحط فيها ايه، وكمان ما تندمش ان هي جابتها. بجد حلوه قوي. وده اللي كان في الفرن اهو، كله مستوي سوا كويس قوي، وبجد حلو قوي. جربوه بجد. قطعه الفراخ اللي انا قلت لكم عليها اللي هي في الجنب بتاع الدبوس دي بتفرق كتير في الطعم، وبجد حلو قوي. هي فعلا مخصصه للشيش طاووق. وقدمته مع المكرونه الاسباجيتي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا مني. لو الفيديو عجبكم شير ولايك، واللي ما اشتركش في القناه يشترك. السلام عليكم.